السلام عليكم، اهلا بيك. سلسله الالكتروثيرابي اللي بتقدمها الايجيبشن فيزيكال ثيرابيست نتورك. النهارده هنتكلم عن الالترا ساوند. قبل ما نبدا كلامنا عن الالترا ساوند لازم نكون عارفين احنا ليه بنستخدم الويفز عموما في الثيرابي، سواء كانت الويفز دي الكترومagnetic ويفز او ميكانيكال ويفز زي الالترا ساوند وزي الشورت ويف زي المايكرو ويف. الموجه هي عباره عن طاقه بتتنقل من مكان لمكان تاني. طيب انا هستفيد ايه لما انقل الطاقه لجسم الانسان؟ تأثيرات الموجة دي هتختلف على حسب نوع الموجة وعلى حسب الدبس اللي هي تقدر توصل له. لكن في العموم معظم الويفز دي بتشتغل على السيلولار ليفل، يعني بتشتغل على المستوى الخلوي بتاعنا، بتأثر على الميتابوليزم وبتأثر على السيل ممبرين وعلى حركة الخلايا ذات نفسها. الالترا ساوند هي عبارة عن ميكانيكال ويف هاي فريكوانسي، وطالما قلنا ميكانيكال ويف هي بتتكون من كومبريشنز وريفراكشنز، والتضاغطات والتخلخلات دي هي الشكل اللي بتنتقل بيه الويف في الوسط بتاعها. الترانسميشن ده بيتأثر بالموليكولار دينستي، يعني كل ما كانت كثافة جزيئات الوسط عالية كل ما كانت الموجة تقدر توصل لمكان أبعد، زي الفرق بين انتقال موجات الصوت في الهواء وانتقال موجات الصوت في المية. في الهواء موجات الصوت تقدر توصل لمسافة قليلة على عكس تحت المية. أثناء حركة الموجة في الوسط بتبقى الموجة معرضة إن يحصل لها دايفرجنس أو ريفراكشن اللي احنا بنسميه تشتت، ممكن يحصل لها ريفليكشن وممكن يحصل لها ابزوربشن. كل ده معتمد على كثافة الوسط اللي هي بتتحرك فيه وتأثير الكومبريشن والريفراكشنز اللي بتحصل، وكمان بيعتمد على الفريكوانسي بتاع الموجة نفسها. لو طبقنا الكلام ده على الهيومن تيشوز هنلاقي ان التيشوز دي بتتصرف كسوائل ذات كثافات مختلفة فيما عدا العظم. العظم بيتصرف كجسم صلب، والكاينيتيك انرجي للموجة دي بتتحول في الاخر لثيرمال انرجي اعتمادا على التيشو دينستي. فهنلاقي ان التندونز والليجامنتس اللي في جسم الانسان بتعمل ابزوربشن للالترا ساوند احسن من الماسلز، والماسلز احسن من الفات ومن الاديبوز تيشو. اجهزه الالترا ساوند بتاعتنا بتتكون من جزئين، الجزء الاول هو الجنريتور والجزء الثاني هو الابليكيتور. الجنريتور ده هو عباره عن جهاز بيطلع لنا هاي فريكوانسي الترنيتنج كارنت عشان تاثر على البيزو الكتريك كريستال الموجوده في الابليكيتور. البيزو الكتريك ماتيريال اللي بتتعمل منها الكريستاله ليها خاصيتين. الخاصيه الاولى انها تقدر تحول الفورس اللي بتتبذل عليها، تقدر تحولها لطاقه كهربيه، وده بيسموه البيزو الكتريك افكت. الخاصيه الثانيه انها تقدر تحول الطاقه الكهربيه لطاقه حركيه، وده بيسموه ريفيرس بيزو الكتريك افكت، وده اللي احنا بنستعمله في الالترا ساوند. فلما بتتعرض لالترنيتنج كارنت بيحصل لها كومبريشنز واكسبانشنز بشكل سريع جدا، بيوصل لمليون ل3 مليون مره في الثانيه الواحده. وعشان كده تردد الالترا ساوند عندنا ما بين 1 ميجا هرتز و3 ميجا هرتز، وده المقصود بيها عدد الاكسبانشنز والكومبريشنز اللي بتحصل للكريستاله نتيجه تعرضها للكارنت. البيم اللي بيطلع من الكريستاله دايما بيبقى اقل من السايز بتاع الكريستاله دي ذات نفسها، ده لان الاندز بتاعت الكريستاله ما بيحصلهاش كومبريشنز واكسبانشنز زي اللي بتحصل في السنتر بتاع الكريستاله، وده بيخرج بين المصطلح الاي ار اي او الافكتيف راديتنج اريا، وهي المنطقه الفعليه اللي بيخرج منها الترا ساوند. الكريستاله فيها مشكله تانية وهي يونيفورميتي اوف شيب. عدم انتظام شكل الكريستاله ده بيخلي الكومبريشنز والاكسبانشنز اللي بتحصل مش متساويه في القوه في مساحه السيرفيس كلها، فيخرج عندي بيم بانتنستي عاليه وبيم تاني بانتنستي قليله، وده بيعمل لنا حاجه اسمها هوت سبوت في الالترا ساوند. الهوت سبوتس دي ممكن تعمل بيرن للبيشنت لو ما خدناش بالنا، عشان كده لازم ناخد بالنا من البي ان ار بتاع الالترا ساوند اللي احنا شغالين بيه. البي ان ار هو البيم نون يونيفورميتي ريشيو، وهو الريشيو ما بين البيك انتنستي والافريج انتنستي. كل ما كان البي ان ار قليل كل ما ده كان معناه ان الكريستاله بتاعتنا كفاءتها عاليه، اليونيفورميتي بتاعتها عاليه، انتظام الشكل بتاعها مظبوط وتمام، وده بيبقى موجود في الاجهزه الغاليه اللي بيبقى البي ان ار بتاعها 2 و3. الاجهزه المتوسطه اللي احنا كلنا بنستعملها البي ان ار بتاعها بيبقى حوالي ما بين 5 أو 6، وده يخلينا كمان كلنا نفكر الأجهزة الصيني والأجهزة المصري المضروبة اللي احنا بنستعملها دي، لو كانت الكريستالة فعلا اللي جواها دي هي بيزو الكتريك كريستال، البي ان ار بتاعها هيكون كام؟ وهل هي فعلا بتطلع الترا ساوند؟ واليونيفورميتي بتاعتها عاملة ازاي؟ الالترا ساوند فريكوانسي هو عدد الويفز في الثانية الواحدة، وزي ما قلنا ان هو بين 1 ميجا هرتز و3 ميجا هرتز. الافكتيف ديبس ال1 ميجا هرتز بيوصل ل6 سم، بينما الافكتيف ديبس لل3 ميجا هرتز بيوصل ل2.5 سم. عشان كده احنا بنستخدم ال1 ميجا هرتز مع الديب تيشو، وبنستخدم ال3 ميجا هرتز مع السوبرفيشال تيشو، وعشان كده التيشو بتابزورب الالترا ساوند بفريكوانسي 3 ميجا هرتز 3 مرات اسرع من ال1 ميجا هرتز. التكنيك اللي بنستعمل بيه الالترا ساوند هو تكنيك بسيط، اهم حاجه تبقى ايدك بيربنديكولار على التيشو اللي انت بتستهدفها عشان تتجنب الريفليكشن اللي ممكن يحصل،
ولازم تستخدم اقوس جل عشان تتجنب الريفراكشن اللي ممكن يحصل. ولو عايز تعمل فونوفريسيس وتستخدم معاها انتي انفلاماتري او انالجيسيك لازم تكون في صورة جل، ما تستعملش كريمات نهائي لان هتزود نسبة الريفراكشن اللي هتحصل. ايه هي الحالات اللي ممكن نستخدم مع الالترا ساوند وتجيب نتائج كويسة؟ الابحاث اللي اتعملت بإيفيدنس عالي بتقول ان في حالات ممكن نقدر نستعمل فيها الالترا ساوند زي حالات المايوفاشيال بين، تريجر بوينتس، والباك بين والباك ديسفانكشن. لو استعملنا فيها الالترا ساوند بفريكوانسي 1 ميجا هرتز، الانتنسيتي بتاعتنا بين 1 و2 لمدة 10 دقايق، 3 سيشنز في الاسبوع لمدة 4 اسابيع، هتجيب معانا نتائج كويسة جدا وهيحصل في تحسن في الحالات بتاعتنا. نفس الكلام بالنسبة لحالات الارثرايتس. حالات الكاربال تانل هنستعمل فيها الالترا ساوند بفريكوانسي 3 ميجا هرتز 5 مرات في الاسبوع لمدة 4 اسابيع. الحالات اللي بنحتاج نزود فيها التيشو اكستنسابيلتي زي حالات الكونتراكشرز وحالات الادهيسيف كابسولايتس هنستعمل فيها الالترا ساوند بفريكوانسي ما بين 3 واحيانا ممكن استخدامها اقل 1 ميجا هرتز على حسب الدبس اللي احنا عايزين نوصله. حالات تانية زي الكالسيفيك تندينايتس والبرسايتس وحالات السويلنج والإديمة وحالات الشولدر ديسفانكشن اللي احنا مش عارفين سبب محدد ليها، استعمال الالترا ساوند معاها ما كانش افكتيف قوي وما حققش نتائج كويسه. حالات البون فراكشرز ممكن ان احنا نبرموت الهيلينج باستخدام لو فريكوانسي الترا ساوند، بتكون بالسد والديوت سايكل بتاعتها حوالي 20%، بنستعملها لمدة 20 دقيقة بشكل شبه يومي، ممكن نوصل ل5 أو 6 جلسات في الأسبوع. دي بتحقق نتائج كويسة مع حالات البون فراكشرز. بكده هنكون خلصنا الالترا ساوند بتاعتنا النهاردة. الديسكريبشن هيكون فيه لينك تحمل منه باوربوينت فيه معلومات اكتر، هيكون فيه كمان ارتكلز جديدة بتتكلم عن الالترا ساوند تقدر تقراها. شكرا ليكم وتابعوا البيج بتاعتنا عشان تشوفوا فيزيوثيرابي نوتس جديدة.